العلاقة مع الدولة السورية بقيادة السيد الرئيس بشار الأسد. بيغريك الحب المستحيل. هو لو مرمرك بقى لا يمرمر ولا يتمرمر. عم تتغير الأمور بشكل مفاجئ وعم تتغير ضمن خطة مرسومة. أهلا بعباس. أهلا. دخيل الله اللي كون رابع. هيثم متخصص بحماية منطقة البطن والخاصة. احنا هلا مسلمين الموضوع للقضاء. أي قضاء وأي محامي أوصي واطلعي على الباب. بعرف وضعك مش سامح. بعدنا مع رابعة الخميس بعد الأخبار على الجديد.